سي مرحبا بك مرة اخرى، نجم نقولوا ما بين حضان ال club. في عائلتك. في عائلتك. قل لي نهار كما اليوم شنو يرمز لك؟ والله يرمز برشا حاجات بالنسبة لي انا. هذه القوة نتاع النادي الافريقي، قوة النادي الافريقي في عراقتها، في تاريخها، في رجالها. نشوفوا اللي حاضرها ان شاء الله يبشر بكل خير، والحاضر هذا ما ينجم يدعم كان بالوجوه تبارك الله اللي ينجموا كل واحد من شيرته ينجم يعطي الاضافة وينجم يعاون وينجم يكون قدوة للاجيال القادمة. ودار كبيرة تقعد ديما كبيرة، ما تنساش اولادها. وكما احنا في كل فرصة نحاولوا باش نرجعوا الفضل لجمعيتنا والخير اللي خذيناه منها، que ce soit sur le plan financier ولا sur le plan sportif. كيف كيف هي كيف كيف هيك ترجع لنا، وان شاء الله تقعد النادي الافريقي ديما عائلة موحدة على الدوام، وهذا اكبر حاجة تنجم تخلينا ان شاء الله نبشر المستقبل به. عايشك وبارك الله فيك. عايشك.